شل يا صوتي على الطرق الحماسي، قافية الأمداح وغزال الفرايد، في مدح في حان شاش اليوم راسي، وانطلق فكري وسخرت القصايد، وانطلق فكري وسخرت القصايد. شل يا صوتي على الطرق الحماسي، قافية الأمداح وغزال الفرايد، شل يا صوتي على الطرق الحماسي، قافية الأمداح وغزال الفرايد، المدح في حان شاش اليوم راسي، وانطلق فكري وسخرت القصايد، شيخنا مقدم ومن طيب الغراسي، كاسب الناس في كل الوعايد، كاسب الناس في كل الوعايد، واسمه في حان الكف وشمخ وراسه ضايع صيت على كل الفيل، الكرم والطيب لا طبعا وساسي، طيبها اللي عن جميع الناس زايد، لا عطى مخاف من فقر وباسي، والجمايل في حياته لا عوايد، والجمايل في حياته لا عوايد، لا وقف من وقفته طاحت كراسي، اشهد انه صامل عزمه وهايد، رسل شيخ انحنى له كل قاسي، عبد الله الشهم ذكر الشدايد، رسل قوم في المواقف اهل باسي، عزوة الاضرار في عين المراصد، عزوة الاضرار في عين المراصد، البنات كنهن وماسي ما توفي مدحهن كل القصايد، نجود محطم الرقم القياسي، بنوير مدلعه والطبع شاهد، امه شيخه مثل بدر الاماسي، مهرة فيها الحلاوه في وزايد، الاصيل اللي لها الامجاد اساسي، ما تحوز من الخصال الا الفرايد، ما تحوز من الخصال الا الفرايد، شل يا صوتي على الطرق الحماسي، قافية الامداح وغزال الفرايد، المدح في حان شاش اليوم راسي، وانطلق فكري وسخرت القصايد، شيخنا مقدم ومن طيب الغراسي، كاسب الناس في كل الوعايد، كاسب الناس في كل الوعايد، واسمه في حان الكف وشمخ وراسه ضايع صيت على كل الفيايد، الكرم والطيب لا طبعا وساسي، طيبها اللي عن جميع الناس زايد، لا عطى مخاف من فقر وباسي، والجمايل في حياته لا عوايد، والجمايل في حياته لا عوايد، لا وقف من وقفته طاحت كراسي، اشهد انه صامل عزمه وهايد، رسل شيخ انحنى له كل قاسي، عبد الله الشهم ذكر الشدايد، رسل قوم في المواقف اهل باسي، عزوة الاضرار في عين المراصد، عزوة الاضرار في عين المراصد، البنات كنهن وماسي ما توفي مدحهن كل القصايد، نجود محطم الرقم القياسي، بنوير مدلعه والطبع شاهد، امه شيخه مثل بدر الاماسي، مهرة فيها